السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك سعيد. نكملوا ان شاء الله الخدمه ديالنا، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اللهم يسر. كان نشوفوا ان شاء الله دابا هي الكا ديال لي ستوك. صافي لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ستوك. صافي دونك الموديل جورنال ديال لي ستوك هو كالتالي. عندنا ليكريتور دابا غادي نديرو اون جينيرال، يعني لي ستوك اللي عندنا كاملين غادي نديرو في هذا الجورنال وتنخدموا على حسب لي كان اللي عندنا. صافي بالنسبه للديبي تتكون دوطاسيون او بروفي ديكسبلواتاسيون بور او بروفيزيون دوطاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال ستوك. هادي في الديبي. في الكريدي تكون عندنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي مارشانديز. الا كان عندنا مارشانديز provision pour dépréciation des matières premières, provision pour dépréciation des produits finis, صافي. هنا باش ندير واحد الاشاره نعطي سميتو الارقام ديالهم كاين اللي تيحتاجو. بالنسبه الاولى 61 ونكتبو هنا 61 961. بالنسبة للآخر 33 11 بالمارشانديز. بالنسبة للماتيير بروميير 33 12. وبالنسبة للبرودوي فيني 33 15. اللي بغا هكا باش يرجع يتأكد وشي حاجة. صافي دابا ان شاء الله هادي الكا اون جينيرال، يعني لي كا كاملين اللي يقدر يكونوا لنا هادي كريتور كيفاش تكون على حسب لي كا درنا اكزرسيس باش تفهموا البلان كيفاش داير. نتمنى من الله انه يجي بسيط. المهم راه بسيط ان شاء الله. عندنا اكزرسيس في فنداني 31 12 ان في الاخر لي ستوك دو لونتربريز داير. عندنا لي ستوك كوم سويت. عندنا ناتور دي ستوك، عندنا لا ماتيير بروميير ام بي، يعني لا ماتيير بروميير. عندنا لا مارشانديز لا بريفياسيون ديالها. برودوي فيني بريفياسيون ديالها باش هنا تفهم شويه. هنا المونطون ديال شاك ستوك. لا ماتيير بروميير عندنا 120,000، وعندنا بالنسبه للمارشانديز 90,000، وعندنا البرودوي فيني 150,000. دونك لا بروفيزيون ديال لي ستوك، يعني تقدر هاد لي ستوك هادو يقدروا ينقصوا لنا القيمه ديالهم. صافي بروفيزيون يعني من بعد ما نعرفش شحال القيمه ديالو عطاونا هنا. ممكن انها تنقص لنا القيمه ديال لا ماتيير بروميير ديال القيمه ديالها 120 ب 25%، وبالنسبه للمارشانديز ب 20%، وبالنسبه لي برودوي فيني ب 15%. دونك كيفاش ندير لونغوجيسترومون كونطابل، ندير لا بروفيزيون ولا لونغوجيسترومون كونطابل ديال هاد لي كا. نمشيو نخدمو نشوفو لي كا كيفاش يدير الحسب. دونك قبل ما نمشي ندير لونغوجيسترومون خصني نعرف كيفاش نخرج لا بروفيزيون ديالي باش ندير لونغوجيسترومون. دونك كيفاش ندير بالنسبه لا ماتيير بروميير كندير لها عندي 120,000. القيمه ديال 120,000 غتكون لا ديمينيسيون ديال لا بروفيزيون، يعني لا ديمينيسيون ديالها ب 25%. دونك تنشد القيمه ديال 120,000 وتضربها 25%. 25% اللي هي 120,000 نضربوها 25 ونقسموها على 100. صافي تعطيني 30,000. هذه هي القيمه ديال لا بروفيزيون ديال المونطو ديال البروفيزيون 30,000. ديريكتومون بحال الاخرى مارشانديز القيمه ديالها 90,000 غتنقص لنا القيمه ديالها بشي 20,000. دونك نفس قيمه الخدمه نشدو 90,000 ونضربوها في 20 ونقسموها على 100 غتخرج لنا 18,000. هذه لا بروفيزيون بور لا مارشانديز 18,000. دابا شنو بقات لنا؟ بقات لنا البرودوي فيني اللي القيمه ديالها 150,000 غتنقصنا القيمه ديالها ب 15%. 150,000 نضربها ب 15%. صافي اللي هي 150,000 نضربها في 15 ونقسموها على 100 تعطيني 22,500. 22,500. صافي دابا ملي حددت المونطو ديال لا بروفيزيون عاد ندوز ليكريتور ديالي. دونك هنا شنو اللي ندير؟ عندنا دوطاسيون ديكسبلواتاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو ستوك. هاد الكونت جامع ليا لي ستوك كاملين. دونك القيمه اللي غتكون عندي هنا غتكون توتال ديال لي ستوك كامل. صافي ولا قبل ما نمشي لهاد التوتال نبدا بكل وحده نكتب لها البروفيزيون ديالها. بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي مارشانديز شحال القيمه ديالها؟ مارشانديز عندي القيمه ديالها شحال؟ 90,000 نضربها ب 20 اللي هي 18,000.
لا ماتيير بروميير شحال خاينه 30000. وبالنسبه للبرودوي فيني القيمه ديالها 22500. و تدير الخدمه اللي تجمع الطوطال ديالها نكتبو هنايا 22500 بلس 30000 زائد 18000 اللي هي 70500. تجمع الطوطال ديالو تنكتبو هنا 70500. صافي بسيطه. شنو الكونطابيليتي شنو اللي فيها؟ خصك تضبطها لي كونط، تحفظ لي كونط. راه الحمد لله هادشي هذا راه غادي يجي بسيط. نتمنى من الله ان هادشي يكون ميسر وبسيط، ونتلاقاو ان شاء الله في دي زيكزارسيس وحده.